ቅድም ኩሉ ተምጽኦ ነገር ዝጠቅም ነገር ሓንቲ ነገር ክነግረክ እንታይ ያሳ ወርቂ ናይ ውጪ ማለት እዩ خذي መጋየጽታት እዚ ምንም ትርጉም የብሉ ይረኻየል ደስ ለኸለካ እምበ ገንዘብ ምንም ክትረኽበሉ ኣይትኽእሊ ወርቂ ግን لፀገማ ግዜ ዋላ ይኾኑ ይሕስክን እንተ መጺኽን ብጣዕሚ ኢዚ ዓርስ ገንዘብ የውፀልክን እዩ ባይዘወይ 5 ሜትር ያድ ኣብ ወርቂ ልገዛእኽንኣ 25 ተኾይና ሸርፊ ኣብዚኣ 25 ትሽወጠልኽን ያም ልዕሊ ይሽወጠልኽን እዩ ወርቂ ብጣዕሚ ሓሪፍ ልኽትመልሰኦ ናይ ውጭ ወርቂ ልመስሉ ወየለይ ልኽትሸጠኦ ዓርስ ገንዘብክን ልዕሊ ኣይትስእናይ ወርቂ ልዕሊ እዚ ኣርየክንየሁ ክትማልኣ ኣለክን ወርቂ ኣድላይ እዩ ሓደ ልፍርሐና እንድሕር ለይ ሕጋዋት ኮይና በርግጽ ክምንጥሉ እንደይኾኑ ክትሕዙ እንደይኾኑ ግን ወርቂ ግን ልዕሊ እዚ ኣርየክንየሁ ጠቓምና ገንዘቡን ኣጥፊኡ ኣየጥፈካይ ነባር ትሕዝ ተደኽለክን ወይ ኸ ለኻስበልኻ ነገደልኻ ኢልኸድ ምስጊዘ ልዕዚ ለኣኽን ልጠቕመክን ነገር ወርቂ እዩ ቀጺልኻ እዚ ዓይንኻ ርኢልኻ ገዛኻ ጸቢቑ ማዕሪጉ ንኽርአየልኻ ይሕግዘካ ኣብ ቀጺልኻ ማለት እዩ ኣብ ስዕዲ ብቻ ዘለ ኮፊ ብጣዕሚ ልዕሊ ቡና ማለት እዩ ዝፎትየ ነገር ኮፊ ወልፈኛታት ልኾንኽን ለጊዝኡ ካብ ስዕዲ ተማልኣ በይዘወይ እዚ ማለት እዩ ላውዚ ምስ መጻኹ ካብ ስዕዲ እዚ ዘምጽእዮ ብጥንስተይ በተለይ ደስ ልለኒ ነገር ተልዩ እዚ ብቻ እዩ ብሕልመይ ልረአየኒ ነገር ተልዩ እዚ ብቻ ነይሩ ኣብ ስዕዲ መብዛሕትኡ ግዜ ይጥቀሞ ነይረየ በቃ እኽሊ ከይበልዓኹ ይጥቀሞ ጽቡቕ ኣይኮነ ጎዳኢ እዩ በተለይ ኣጥራሕ ካብድኻ ክትሰትዮ ከለኻ ጎዳኢ እዩ ወልፍለ ሱስ ብጣዕሚ እዩ ልትሕዘካ ብጣዕሚ ኢኻ ውልፍ ትኾን ግን በቃ ልኾነ ሎሚ ደይ መስለኒ ልኾነ ፍሉይ ጣዕምኞ ኣዚ ተማልኣ ይብለክን ኣትን ውልፋት ልኾንክን ካብዚኣ ማለት እዩ በተለይ ዩቱብ ክትሰርሓ ትደልያ ማለት እዩ ንዩቱብ ብጣዕሚ እየ ልጠቅም ኣነ እኳ ኣይሞከርኩውኝኹ እስካብ ከዚ ካፊ ተኸሪየክን እየ ግን ኣውዚ ክባር እዩ ክባር ስለልኾነ እያ ንኻብ ስዕዲ እዚዘዮ ካብሉ ሓቅል ምዝራብ ናይ ስዑዲ ብጣዕሚ እየ ኣስሊ ልኸምኡ እየ እና እዚኣ ከይትርስዓ ናይ ድምፂ ማለት እዩ ካው እዛ ልቐርጸላ ኣለኹ ኣጋጣሚ ኸይረየክን ይቐርጸላ ኣለኹ እየ ናይ ሞባይል መቕረጽስ እዛ ላምባ ዘላታ ጻዕዳ ማለት እዩ ልቺ ዘላታ ትበርህ እሳውን ተማሊእኽን ንዕነ ኣጋጣሚ ናይ እኳ ከም ኣይገዛኹ ግን ብጣዕሚ እያ ትጠቕመኒ ኣብዚ ከዓ ክባር እዩ ክባር ጥራሕ ለይኮነስ ናይ ልኾነ ሰብ ርየስ ከም ናይ ስዑዲ ልመስል የለይ እዚኣ ኸዚ ትወድቕ ምናምን ግን ብጣዕሚ እያ ሓሪፍ ኣይትስበሪ ብጣዕሚ ጠንካራ ጠጦ ቢልካስ መቕረጽ ሞባይል እየ ዝብለክን ዘለኹ ኣጋጣሚ ስለ ልጥቀመላ ኣለኹ እየ ኣብ ልሓለፈ ግን ኣብ ቪድዮ ጠጦ ኢላ ተሪኢኽና ባዕላ ንሳ ማለት እዩ ካብኡ ዘየድሊ ነገር ገዚኦዮ ስኢሉ ዋጋ ዘይብሉ ነገር ተልዚ ማለት እዩ እዚ ጫማ እዚ ብጣዕሚ እዩ ደባራ ክባራት እዩ መውዚ ባይዘወይ ምጭቁ እየ ለርየክን ኣለኹ ኣብ ልሓለፈ ሞሊሰ የጋጣምስ ብኽልተ እዚ ሒዘኒ ማለት እዩ እዚ ብጣዕሚ በቃ ኣቀማምጡ ኣሰራርሑስ ብጣዕሚ እዩ ደባራ ናይ ውሽጢ ዓድና እዚ ተኾይና ኣብዚ ለለ ግን ብጣዕሚ እዩ ሓሪፍ ኣብ ትግራይ ብጣዕሚ ሓሪፍ እኞ 3000 4000 ኣሰራርሑ ዋላ ፍልይ ይብል እዩ ግን ልበለፀ እዚ ለኣብ ቀረባ እዚ ዘዮ ኣውዚ ብጣዕሚ እዩ ልትሕዘኒ ኣውዚ በቃ በፍጽም ውዘውዝኞ በቃ ኣጨፍረይስ ኩርኩም ነገር የብሎ ብጣዕሚ ቀዚኒ ምንም ከይተንቀሳቀስ ኩሉ በቃ ልተወሰነ ኣብዛ መረባ ብቻ የተንቀሳቀሰላ ብጣዕሚ ይሕማቕ ብዚ ከይትማልኣ ኣብ ስዑዲ ልፎቶ ገለ ስለንጥቀመሉ ኢና እምበይ
لخنكر جن مرتاح يجبرنا يبقى بنتصنت عين خدي أجرنا لكم أبيلو يلتحزو حدا راز جامازي كي تجزأ أوش تعدل لي واجوخا حدا يو أشياء زي 8 جلي 7 100 جلي ببدرجينيو أو زي كا 14 قرشي 14 قرش بريات تغير هنا ياويو يا مخبر مالتيو كي تجزأ يلكن زي قنجيو جن أزي فاشنو لحلف أيو فاشني هوني جن قنجيو طعميام قنجو كاول عقبيام زي البلد أيو خمزي نجار تمالها كاوكت مالو زلكن خمزي زيون بعلو بطعمي قنجو بتلينا جزا ويلو كارما بتاخد كدا خلهن بطعميو قنجو قنجو هز لدل بتشاي خنقركن زي مالتيو ناي مدقسي كمزي نجار له تمالا بطعميو قنجو زيلا كمزي كا مالتيو كمزي تتمالا بطعمي صبو شانتاها خمزي نجار أشيني بطعمي يركش كمزي نجار تتمالا بزح نجاري لتحزلها كاوله مالتي زير أخوهم عبي شانطانيو نبزح نجار بتلي لنا ولا على خون مالتيو ويكا أخذ قش قال لها تنطلطال شانطا أو زي أصلي خوني ناس يعدلوا بصحووني جن بطعميو أصلي كمون تخيلكن كم زي عينات تنطلطالي شانطانيو قفح زبالة يتقوموا ينايزيون اتقفح مالتيو بزح نجاري لتقد تمال عايب لكن أم تزول خون شاناتو عدلي إيو مهنياتو ناي دقة بطعميو أورجينال بطعميو أصلي كاو كتغزو زي بالكنتليو زي جامازي حدا معلتي إيموت إيو حدا معلتي إيو موليسيو بزح جيزة إيموت سي جن بطعميو دبارا زي جامازي عازوش تعدزي زمالسو وش رفسس كونيو ويفارا أيزول بزح سب دباريو بطعمي الدبر أو زي قناجي جامانيو أوش تعدي ولا خداونتي ولا جاما بطعمي صبو جامانيو زي كتمار أو زي بالكن بقى أسنونس أي مولسي قنجة سويلو قليل زبلني خزي مايدا مالتيو كافيز مسلي موزحت إزت كامزلو فاشنون السينيو نازي كيت مال عبيزاخن يلكن زي كا خمزي عينت كا ختم مال أزلكن بطعمي قنجة بيزويزي عم تقلقل منيو ولا نويح من قدي خدليه نعداقة ولا يخدليه نختما مالتي يخدليه نعدي يخدليه بقى أنا زخونة بوتاس يخدليه بطعمي حريف هزكونا تود يو أقطع مزياكا عمو يا جزيئات اللي الناس عدا حنت معلت مليسة يعني راك جيفت سلالخوانات كحدقة أيدلوخي بطعمي قنجة طعمي بتلي كاون عقب زي نجزالي يقلقليو زي ون قوما سلازخونا ندقون يقلقليو زنج أمام زين بطعمين شكورات يولكن كاو عزيز اسحق نقرت الليو هايسي قداي لي عزيزيو أو زي اللو مالتي أتقرانيو قادانيو بقى بعلتن زين كويننس بقادانيو وقاخ آخر للتشحي قاليو هذا سعود زي 5 قالي بشرف تاريخنا أسيام يبزح قاداي لأزيزيو تايموتي شاباتو جن أي صلاة هو مين كم تتصبح هو يهوني جن بدن بالحصة دربيو أو زي كافيت كالوت سنيو تاريخنا همزي عينت خاءتها مالها بتلي نوح من قدي كتكرات دليهن بري كوينس كتكرالو انت دليهن ازيون طعامي يخلكني دلي خاب موصال برمز ناي سعودي مالتيو ازي نوش تعديو برمز ناي سعودي زبلن مخنيات نوش تعدي ازي زخابرنا طعي برمزي لي اجزيو او الحلفة نجرك النيرة قل بقى نشحي قرش نجزعنا نخل تشحي حمشتي يزي جزيو نجزعنا سماينا مدري أفعل لانيو
أي نايدي البلد تخوين بقى زناش حقش النازيس معرو ساعات يقلقل حموشت ساعات يا زي أتتصنحل بتلي سوق ويل تصنح بي صبا شهي أي تصنحي كندو ساعات ناي سعودي تخيل كن حيس كنعنا أقطع أنا عمتاتي اللي جز اللي برمز نيرو عدي دني تصور أيام بيلا قريفه حزقم تعمل لنا صح إن أنا لما عندي فيدنا زيتات ريكن يهو دس لبلك كل تموتشيكن كاوزيتات مالتيو تمالعة دس لبلكن أنا زر أخون لا كتحدقو أوقات علي كداونتي كاو سعودي حيزو يوم زموت أخو كداونتي جن صبغات زطغمو مزعد زخدنا زي خد كريكن تدليخن مالتيو أوقات علي أو كومنت صحافة اللي أمت النايلكن كريكن يا أو عدي زخدنا لهنا خنتجرس أو عدنا زي خوان فاشن الحلفة ويكا حما أمت اللي ولاني زي ما تشيكن كم تسألخن أي خيلي لما عند فيديو أزينيرو سبسكرايب كيتر الساعة لايك لكيتر الساعة عسرتش حاوك أروا أتينا باي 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 باي